السلام عليكم. Toujours le 10 mars, جماعة تبسة, l'axe du Mali, تبسة, تبسة بئر العاتر, تبسة بئر العاتر. كون الشعب الجزائري جاو يروحوا يديروا ال tourisme باش يشوفوا واش وصل في تبسة وبئر العاتر. الشعب الجزائري, les honnêtes citoyens اللي يحبوا يتكشفوا على يدوخوا دوخوا. انا une wilaya hors norme. ها معنا اليوم تبسة 397 grammes de cocaïne saisis au centre-ville. على بالكم 397 grammes de cocaïne. Ah, c'est une fortune. باش تشوفوا au centre-ville تتباع حكمهم من دخلها دخلها من تونس. بس تونس دوكا تونس لازم تفهموا الشعب الجزائري. هنا كون ما نعسوش les frontières تاعنا بين تونس والجزائر. تونس الدخلة في تونس واش يدخل تونس الدوخ واش يدخل. La corruption في تونس bat son plein في تونس. العمال la douane la police بدلوا برك بدلوا billet 10 دينار تعدي واش حابين. تونس frontière مع la Libye مع l'Italie. بابا رايحين جايين من l'Italie. كاين بلاد نسيت اسمها الحمداويه. الحمداويه هاي c'est ça الحمداويه. في الليل تشوف les côtes italiennes. الحمداويه جات من نابل، كي جا من نابل ورايح شوف على البحر رايح vers تونس. C'est une corne هكا، c'est une corne, c'est un village هكا ما فيه والو، فيه غير الشقاوي وكاين حراقه كاع يجوزو من تما والفلايك ويروحو يجيو للطليان، تدخل للطليان. وتونس c'est pas un marché, c'est un petit marché مش كيما l'Algérie. En plus, c'est un marché vers l'Europe. تجي من الطليان تدخل تونس، تونس تدخل الجزائر، الجزائر تروح لفرنسا في ال bateau. Alger, Marseille, Oran, Oran, l'Espagne. C'est comme ça, les gens يعرفوا كيفاش يخدموا. 397 kilos de cocaïne. Ah, gramme. Très très important. Très important. 1 gramme de cocaïne راهو مش عارف واش يدير، كمية هكا، كمية تسني فيها كمية برك تهبل الواحد. وين هضرت على تبسة؟ قلت لكم تبسة هذيك راهو تبسة بين العاتر كيف كيف. C'est la frontière بيننا وبين تونس. ناس داخلين خارجين داير c'est ça. اللي يحب يحرق، اللي يحب يروح من الجزائر يروح للخارج، يروح لتونس، يروح لتبسة. ما علاش نروح من الطبل؟ ومن الطبل tu passes pas, impossible. في الواد tu passes pas. Un seul passage اللي تعبوا يعبوا منه الناس هو بوشبكة. Faut voir poste frontalier تاع بوشبكة، faut voir باش نسا بايكات تحط les passeports. هذا اللي يخدم les passeports ما على بالوش ال passeport تاعك ولا مش تاعك. تحط les passeports، تحطهم تدخل تحط هكا يرفد هكا les passeports ويديو من هنا ويدير، وبعد يجي يعيط ويطيش، يعيط ويطيش. انا رحت خضرا من بوشبكة، je suis parti منا باش pour près de جربة، قلت انا نربح. Après ما زدتش رحت، جيت في واحد السوق ما كاينش كيما هو. يودي سوق كبير، واحد يعس. Personne. Personne ne contrôle personne, surtout du côté تاع التوانسه. زيد اللي يدخلوا يخرجوا على غياب بين la frontière، بين الغياب تاع من بوشبكه شوية كاين واحد ال village يعيطولو القصرين، تونس، 8 kilomètres après la frontière algérienne. روحوا تشوفوا، c'est le visage، c'est كاين قهاوي والناس داخلين بالسلعه، داخلين من الجزائر مدخلينهم، ومن تونس مدخلينهم من الجزائر، devant tout le monde، قدام كاع الناس. كي يهربوا لنا في الزيت تاعنا، la dernière fois حكموهم ضربوهم ديزا، ومن بعد ضجة عليهم جزائريين ضربوهم 10 سنين، واحد ما هضر عليهم. Les avocats militants ما هضروش على الجزائريين اللي ضربوهم 20 ans، ما هضروش عليهم. ديفوندو les Tunisiens بزاف، عطاهم 10 سنين وجاو مواليهم ومن بعد اختاروا داروا l'appel، ضربوهم 5 ans، ils sont pas contents، يحوسوا يخرجوهم. ومن بعد la douane تحب تخدم خدمتها، يدخل ال président la République على حساب اللي يشوفوك، حنا ما على بالناش. Non، faut pas embêter les Tunisiens، جايين لبلادهم، جايين لبلادهم بصح ما جاي راه لازم نحوسو ال tourisme، تجيبو دراهم يدخلو يصرفوا، وجايين يديو لنا السلعة تاعنا مدعمة والشعب الجزائري ما لقاهاش، هما يدوها ثم يبيعوها. ما عندهمش، ما عندهم، دخلنا حنا فيهم ما عندهمش. كل واحد يعس على روحو. L'État algérien il est en train de faire la solidarité qu'il faut avec le gouvernement tunisien. وربي وعالم. C'est des millions et des millions d'euros. بركات. ومن بعد نقولوا نحكموها ال Algérien عنده السلعة مخبيها باش يعاود يسبيكولي بها، يضربوه 20 ans، يجي ال Tunisie يديو رايحين les voitures رايحين جايين toute la journée entre الطبقة والقادة وعنابة، ولا يجوا حتى العلماء يشريو السلعة. كون يشريو السلعة اللي مخدومة في الجزائر، السلعة اللي مخدومة في الجزائر. الله اللي قال on encourage la production، mais السلعة اللي importée par des importateurs يعاودو ما يشريوها يديوها. Y a plus de fouilles في les postes frontaliers بيننا وبين تونس، y a plus de fouilles. هانتوما يدخل كاشيات، تدخل la drogue، تدخل كلشي. C'est pas ça la politique، c'est pas ça هذه السياسة، ماشي هذه السياسة. Je regrette. Le peuple tunisien, c'est le peuple tunisien, le peuple algérien, c'est le peuple algérien. Nous ne sommes pas le même peuple. حنا بيناتنا entre Algériens، la police, la gendarmerie يكافحوا في les spéculateurs. Comment ils laissent faire les spéculateurs tunisiens؟ يقول لهم خليهم خليهم. هذه السلام عليكم.